من لم يشكر الناس لم يشكر الله. شخصية وهرم آخر من أهرام الفن والتمثيل، هو خريج معهد الفنون الدرامية بالدار البيضاء. استهواه عالم المسرح في سن متقدمة فولج بابه الواسع بشغف. صاحبنا حاصل على ماستر في العلوم القانونية وعمل مدربا في التواصل، لكنه سيسفق الباب على الوظيفة ويميل كل الميل لشغفه، للوعته، لكلفه بالتمثيل. سيعيده الركح أو يعود إلى الركح وأمام الكاميرا. هو الذي أسس في السبعينيات فرقة مسرح الحال، ثم غاب عن الأضواء لفترة ليتعرف عليه الجمهور المغربي في مسلسل القلب المجروح. ارتبط وجهه بالأدوار الكوميدية، لكنه لا يحب هذا التصنيف ويقول: أنا الممثل الحرباني. الممثل الحرباني سيداتي وسادتي شخص العديد من الأدوار داخل الوطن وخارجه، حتى إن مخرجا مصريا سأل عنه: هل هذا الرجل من هنا أو من هناك؟ فنقول له: هذا الرجل ابن البلد، هذا الرجل مغربي حتى النخاع، هذا الرجل سيدي فؤاد سعد الله. تفضل سيدي فؤاد. أنا ما غادي نكونش بحال هذاك نقط شاو اللي ما كتعجبكش بلا ما نقول السمية، ولكن غادي نقول لك قول لنا كلمة الجمهور. والله يا ودي، كيف لا يروق لنا أن نرحب بهذا الجمهور العزيز، الجمهور المغربي اللي هو السند ديال الفنان. كنشكروا الجميع، كنشكروا جمعية لمة الأحباب للإبداع والفن برئيسها وبالأستاذ خالد مجيد والأساتذة سي حسن. تنشكركم، وبلا بكم الفنان راه لا شيء، لأنه الدعم ديالكم هو كل شيء. كنشكر كذلك، وأنا محظوظ جدا كوني تنتكرم اليوم من طرف جمعية لمة الأحباب، ومعايا المنتج المحبوب والصديق والفنان الكبير، لأنه هو قبل من كل شيء هو فنان، ولهذا حتى الأعمال ديالو لما تنشوفوها واخا هو كمنتج أو كمخرج أو كسيناريست فاش كتبان عليه أنه فنان ويحب الفنان ويقدر الفنان. تنشكروه وتنتمنوا من الله أنه يعطيه الله العمر باش يزيد يبدع ويعطي أعمال درامية وبرامج، لأن مثال السي بوعروة هما بلدنا المحبوب هو في حاجة إلى أمثال هاد المنتجين وهاد المبدعين وهاد الإعلاميين أمثال الأستاذ أحمد بوعروة. تنشكر الجميع، ما نطولش عليكم، نتمنى من الله كيف الجميع كيعرف على أني كنت قمت بواحد العملية جراحية على القلب، القلب مفتوح، هذه واحد العام وهذا، ولكن دعيو معايا باش إن شاء الله نعاود نبان ونمتعكم ونمتع الجمهور المغربي، لأن الهم الوحيد ديال الفنان هو يكون أمام الكاميرا. شفاك الله وعافاك سيدي فؤاد، نتمنى لك الشفاء العاجل، وغادي تقبل علينا في هدايا متواضعة جدا، هدايا رمزية باسم لمة الأحباب سيقدمه السي رئيس. بما أن معنا الفنانة مجنونة الحرف غادي نستدعيوها حتى هي تسلم على واحد السيد هنايا. مجنونة الركح سيداتي وسادتي، وشهادة تقديرية للسي فؤاد. لا فاطمة، شهادة للسي فؤاد. مدير العلاقات العامة سي خالد مجيد يقدم هذاك الدرع للسي فؤاد الرئيس. فؤاد سعد الله. الحاج، اذا سمحتي، غادي تعاود تطلع عندنا بغينا. وانا اقدم هانيه الشرامي، حافية القدمين ومنت الدوار، وقلت عليها حادقه، وهاكم الدليل لان بنت الدوار حادقه. Attention، شي خدام يجيب. دابا نخرج الرفيسه، انا نجيبها لها، شوف. سي فؤاد سعد الله. هذا الدبليج سفيوي. هذا فعلا باش نكونوا، نعم. قربوها شويه، قربوها شويه. هناك شهادة للأمانة. لا، غير بغيت نقول واحد الشهادة الحاج، ونحن ننسق لهذا الحفل، كنت أنا اقترحت على هانية أننا نشريو هاد الطباصل من الدار البيضاء وموجودين، فأصرت أنها تمشي لأسفي، ومشات لأسفي في نهار، شراتهم وجابتهم من أسفي هذا. وكذلك هذا الدمليج جابته من اسفي، مع العلم ان الاسواق في الدار البيضاء تزخر بكل هذه الاشياء هذه، ولكن اصرت انها تجيب لنا البركة ديال اسفي.